كاميرا. Welcome everybody in restaurant Rice. This is بدا تهضر ايوب، بدا. راني داير live، شغل راني داير live فيسبوك، ندور هادو من تهضر من هنايا يا قولوا تحت خير، قولوا واش ماشي راني بادي live. السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم في restaurant الرايس. اليوم الخميس ان شاء الله، la date هذا اللي خميس le 13 اوت. 13 اوت. ها البوراك. حريرة. ها الحريره، حريره عالمية خوتي، يا بلا ما نقولوا هيا. هاي حريرة والبوراك تاعنا ريتشو دي بورطاح. طاح رده دري خليه، معليش معليش. معليش تما. كاين الدورة د اليوم، ها الكروفات، بغي buffet volontaire، self-service. هنا تجي ترفد assiette وترفد واش راك باغي، الخيرات قدامكم. كاين les plats ماكله، هو هنايا la purée، الروز، روز بسمتي عالمي خوتي. خالي الجلبانه، هاي جلبانه ولا اروع. البسطيله خوتي، les salés كاين. خاصة les salés كاين، هو قولوا لهم les salés عاد نمشيو لهم الماكل. طلعوا live، طلعوا salé. هادو البيتزا، عندك les quiches. les barquettes ونوريكم. كاين les hamburgers خوتي، ها les plats تاعنا، كراطا هادي تاع اليوم، كراطا منا واعرة. كراطا شابه تاع اليوم. كراطا شابة. ما داخل بنا والله ما يزهنا هذوما عند هاي الرايس. خوتي اللي يبغيو ادوات. او ريتشيز كاين، تبي بال poulet haché، تبي بال viande hachée، شوف نتايا. ها الادوات كاين، ها التكنولوجيا. او الطياب كاين، الطياب راه ممنوعة، المهم راه. هادي عندها مواليها، pommes sautées هاهي. la sauce اللحم هذا. عندها مواليها. الجبانه كاين، الخضرة هي اللي كيف مفوره، هذه اللي ما ياكلش الزيت كاين. هذيك الفوره هذيك. مفوره هذه صحية هذه. زيد لا والو. زيد وري لها، ايه وري لها. عندك les pâtes هنا، جماعة les pâtes كيف عارفهم. les pâtes كريمو تاعنا، واش على les pâtes في الغيبية كريمو، هيا les abats، كاين الشكشوكه، هاي الشكشوكه هنايا. لحم مفور. واه ري شنو وريهم، ايه وريهم الشكشوكه تاعنا، الشكشوكه تاعنا شابه. نتوما عليكم غير تجيو حنا نتهلاو فيكم. دير الماء. live عليك فور او الزيتون violet، اما les cuisses. المهم هاي ال circulation قلعت صاي. مرحبا بكم عندنا الرايس، اللي بغى buffet ouvert، اللي بغى يريح في la table يكوموندي، شو ما بغيت يا صاحبي نقلشوك، رانا هنايا. كاين الشوا. هاي خوتي. الزيتون تاع الزيتون. الزيتون اللي بغى préparer ولا طاجين، طاجين بالزيتون. اللي بغى طاجين. عندك هنا ديك الريحة، راه طالبه الخيرات واش. هاي باذنجان ب la sauce وا. الزبيب بالبرقوق مع شوقة المغانوة، ها هي عالمية، la sauce تاع الزبيب. نزيدو معاها البرقوق من هنايا. طاجين حلو راك. طاجين حلو، تبغي salé، تبغي sucré، تبغي sucré salé، شو ما بغيت تنديرو لك. spécial منا مركز كما العادة. سكالوب. عندك هنا هاي viande hachée. viande hachée هذه مشوية. تبغي ناشفة، تبغيها en sauce. شو ما بغيت، كاين crispy سكالوب. بلا ما نهضرو خوتي، اما les brochettes marinées. كاين poulet haché fromage هذه تاعنا. وهادو راهم دايرين حالة. tendance. كدد عليا، كدد عليا. وري له، وري له، وري له. هادو راهم دايرين حالة. هما الجنحين هادو مشويين. هادو كدد عليا، هاليك خويا، واعرين شابين شابين. كاين هذه كفته كبيرة الدجاج. هما les cuisses بال chapé، voilà. chapé. كاين السكالوب منا تاني tranches، راه كاين كل الخير، المهم راه كاين كل الخير، راه منوعة. وكاين الطنجيه من هنايا، عاود روح ضرب الطنجيه، هاي طيبة على الجمر، حاجة شابه ب la sauce تاعها. هاي ورينا الطنجيه، الطنجيه تاعنا معروفين بها الطنجيه. اللي بغى ياكل حاجة traditionnelle، نوريكم شو واش راه كاين. هاي رانا en face الديوانه، مرحبا بكم، ها هو مطعم الرايس هنايا بينا صاحبي. هو ال restaurant تاعنا الرايس. ها هو اللي فيه الطابلة تاعنا كبير. كاين la salle familiale، كاين الفوق فين ما بغيت تريح ريح. ها هي la salle familiale تاعنا من هنايا. تبغي تريح الفوق، تبغي تريح لتحت، فين ما بغيت تريح. ها هي la salle familiale. هادي من عندنا la salle familiale. ها هو كاين فريكو تاع الشوا، صحاب les grillades كاين، نسيناكمش. او entrecôte راه يشهي. مرحبا بك. مرقاز، كاين الكبده، السكالوب، اللحم. ها هو مرحبا بكم.